السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتوما على خير؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد. كنتمنى يا ربي من اول غادي نقول لكم بان يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله وتستافدوا منه ان شاء الله يا ربي. وغنشارك معكم الشهيوه الغدا ديالنا اللي معروفة وبواحد الطريقة اللي زوينة ويعني وصحية حتى لوليداتنا، وطبيعه الحال حتى واحد ال dessert ولا حسبوه كما بغيتو هكذا ال goûter ولا شنو ما بغيتو تحسبوه. اول حاجة نطلب منكم تشجعوني في هذا يعني في هذا الفيديو والفيديوهات كاملين، وال partage، ال like، وهكذا تكبر القناة ديالنا. اول حاجة كما كتشوفوا معايا قطعت الخضرة اللي غادي نديرو العدس. كما كتشوفوا العدس ديالنا اللي كيتكون كما كتشوفوا، العدس سبق ليا غسلته ونقيته وغسلته، خليته شوية في الماء، قطعت شوية ديال خيزو كما خيزو وحده طريفات هكذا، البصله، قزبر، المعدنوس، مطيشه وفلفله وحده. هذاك الشيء كلشي غنزيد عليه شوية ديال زيت العود، وغندير واحد القطيره ديال الزيت العادية كما شفتوا معايا، قطيره يعني واحد المعلقة اولا ما ديروهاش بمرة. وهاد البطاطا قطعتها طريبات مكعبات صغيورين ونخليها هي للاخر حتى يطيب العدس. بالنسبة للعدس كان عندي انا هاد العدس هذا اللي داير بحال احمر ولا ليموني، هو اللي كان عندي ما كيعجبنيش، ولكن استعملته لان حتى لاخر لحظة وبان لي بان مبقاش عندي العدس العادي الاخر. لهذا هنايا كما كتشوفوا كنشحروا، تقدروا تشحروا تقدروا ما تشحروش العدس، يعني وهذا الشيء تشحروا غير الخضر هي الوحيدة اللي تشحروها. ملي تشحرات لنا هنا مزيان كما كتشوفوا صافي، ندوزو نديرو العطريه ديالنا. اول حاجة كنديرو واحد جوج معالق كبار ديال المطيشه كما انا خوتها هكذا، يعني ميزاني، معلقه صغيرة مع مراش الخرقوم بلدي، معلقه صغيرة مع مراش ديال البزار، معلقه ونص رشتو ديال البلاستيك عندنا دوك الصغيورين ديال السكينجبير. كنديرو الملحة على حسب الذوق ديالنا من الاول، واحد شوية ديال التحميره فلفله حمراء، وكنخلطوا داكشي ديالنا كما كتشوفوا مزيان كنخلطوه. وكنزيد المطايب، يعني المطايب كندير القياس ديالي باش ما نزيد، زدت واحد القطيره ديال الملحة باش يطيب لنا داكشي لذيذ. الماء كندير القياس من الاول باش ما نبقى لا نزيد لا نقص. البوطه بعد ما كتبدا تغلي لينا كنقص منها مهيله وكنخليها طيب ديالنا. هنا ملي كتكون طابت لنا الخضرة بقى ليها غير شوية كنزيدو بطيطه وكنخليوها حتى كطيب مزيان. صافي هنا بعد ما طابت لنا بطاطا كنقدموها في الطبيصل العادي بحال هكذا، حنا كنديرو كل واحد الطبسيل ديالو، يعني جات هائلة جات غزاله. كنتمنى لكم غير تجربوها وما غاديش تندموا. رافقتها بالصوصيص. هذا مكان كما كتشوفوا معايا غادي ندير ال postre ال dessert اللي ولفناه مع رمضان، ال dessert وداكشي ولفنا. غندير ليهم واحد البسبوسه بالكريمه. انا يلا بديت كنجبد داكشي اللي غادي نستعمل وغادي نوريكم الطريقة كيفاش غادي ندير ليها، وغنقرب الكاميرا باش هكا يبان لكم. هنا كما كتشوفوا غنديروا داك la sauce ولا القطر ولا شنو كيقولوا ليه. غندير هو الاول غندير كاس ديال السكر وكاس ديال الماء، وكندي نحطو فوق البوطه ما كنحرك ما حتى شي حاجة. كنزيد واحد ال sachet باش كنسم اولا تنسمو بواحد الطرف ديال الحامض، يعني كل واحد نسم باش بغا. صافي هنا كما كتشوفوا بدا كيغلي، راه بدا كيتقاد لينا. بعد ما بدا يغلي كيبقى واحد 4 دقائق هكذاك حتى كيتقال. من بعد كنحيدوه فوق البوطه، كندوزو كندهنوا اللاطه ديال هذا ال moule بالزبده وكنديروا له السميده وكنخليوه على جنب. هنايا كندوزو كنخلط الخليط ديالنا، كندير 3 ديال البيضات كما كتشوفوا، كندير واحد ال sachet ديال vanille، من بعد كنزيدو واحد نص كاس تقريبا فايت شوية ديال السكر ما كنعمروش، كاس ديال الزيت، كندير كاس د الحليب تعوضو كاس ديال دانون طبيعي يعني بلا نكهة. من بعد ما كنطربوا داكشي مزيان كندير واحد الخماره ديال 15 غرام ديالنا، حنا تقدروا ديروا جوج ديال الخمارات ديالنا ديال المغرب. هنا عندي 3 الكيسان ديال السميده غادي نديروه على جوج دفعات، الدفعة الاولى وخلطت ونزيد الدفعة الثانية. راني هنايا تشت القياس ديالي، وفي الاخر 3 الكيسان هما اللي كفاوني. خلطت هكذا، خاصو يكون الخليط ديالنا بحال هكذا كما كتشوفوا، خفيفة ما خفيفة ما ثقيلة بحال هكا. كندير نص الخليط في اللاطه وفي ال moule وكندخلو الفران واحد شوية حتى غير كيتحمر لينا شوية من الفوق ماشي طيب. وكنكونوا هنايا بدينا كنوجدوا الخليط هنا ديال الكريمة، هنايا مايسينا و vanille عندي والحليب. الحليب كندير واحد نص لتر ديال الحليب كما كتشوفوا معايا، عيني ميزاني نص لتر ديال الحليب. درت واحد جوج معالق السكر وثلاثة عامرين بحال هكذا ديال مايسينا. كنخلط داكشي كما كتشوفوا ثلاثه، كنخلط داكشي مزيان حتى كيذوب لينا. كنزيدو vanille حتى هي، ما عرفتش قلتها ما قلتهاش، وكنخلطوا داكشي حتى كيذوب. من بعد كنمشيو كنحطوه فوق البوطه وكنبقاو مع التحراك، ضروري نبقاو نحركو حتى كيبدا يتقال لينا شوية. كما كتشوفوا ها هو هنايا راه تقال لينا. كنزيد واحد 3 المعالق حتى 4 ديال اي فرماج عندكم فيلادلفيا، عفوا انا عندي الماركة ديال العادية، يكون ما فيهش شي نسمه غير العادي. وكنخلط داكشي مزيان، خاصو يتخلط حتى كينسجم لينا وكيولي لنا بحال هكذا الكريمة ديالنا. كنبقاو كنحركو، كنكونوا خرجنا غير كنخرجوا هذه اللاطه من الفران ال moule، كنكبوا فوق منه داكشي هكذا وكنسرحوه على البسبوسه ديالنا كاملة بحال هاد الطريقة كما كتشوفوا معايا. من بعد كتكون عندنا هنا داك الخليط ثقال لان كتشرب، نتوما عارفين السميده كتشرب. كنزيد الحليب، كتزيدوا واحد، ها نتوما كندير تقريبا معلقه هكذاك، نقولوا شي 4 5 المعالق، انا داليه بحال هكذاك كبارين، 5 حتى 6 المعالق على حساب. كتخلطوا مزيان حتى كيولي لنا داكشي هكذا خفيف كما كتشوفوا، اللي غنخويوها من الفوق وبحال هكا غتخوى لينا وغتعمر لينا كاع الجناب بحال هكذا. كنعمرو كنسدو عليها كاع داك اللي خاويين، ومن بعد كندخلوها للفران كطيب من التحت ومن الفوق. ودابا كيقول لك اللي دار شي روينه يجمعها، بما انا رونت كوزينتي غنجمعها بيديا. هذه نقية هنايا، الدري كنخرجها برا، هادو بلاصتهم. بالنسبة للماكينه عندي انايا كنخدمها ديما بالليل، كنعمر الماعن ديالي، كنحاول نخويها بالنهار ونعمرها داكشي كامل باش في الليل كنخدمها، كندير لها éco وكنخليها كتخدم، يعني كتكون كتعطر واحد ساعتين 3 ساعات تقريبا، ولاني راها éco راه ما كتبقاش خدامه ديك الوقت كامل، كتوقف وكتخدم، يعني احسن حاجة. وكتنقي الماعن مزيان، كتغسلهم مزيان وكيخرجوا يابسين. الصباح انا كنرصيهم، ومنها اصلا بالليل كنخدمها لانه في الليل كيكون شوية الضوء ناقص، يعني كلشي عارفه. هاد السطوله هنايا 3، هذا الصفر وهذا قهوي وفي الكحل عندي هذا عطاوهم لنا العمالة ديال هنايا فين انا ساكنة، الحي فين ساكنة فيه انا، العمالة عطاوه لينا باش نديرو ال recyclage، باش نريسيكليو، نديرو يعني حاشاكم الزبل داكشي هذا، نديرو الكاغط بوحديتو، بلاستيك بوحديتو، باقا ما درتهمش. وعطاونا 5 ديال البلاستيكات ديال هنايا، كيعطيوهم كل دار، كيعطيو الا كتجيب la carte وكيعطيو الا كتعطيوهم la carte nationale وكيعطيوك هادو. انا بما ان هذا عاد شريته جديد، عندي واحد في الطراسه، هادو جاني هذا صغيور من هنايا كيبقى محلول على داكشي حاجة الازبال، وبالاخص الصيف، وهذا انا غنجربو sinon غنبقى كنستعمل واحد هذا ديالي، وهادو حتى هما غنستعملهم ندير الزجاج البلاستيك والكارطون، وغادي نحيدهم لبرا، نخرجهم برا، غنخرج الفران لبرا الطراسه وغنحط هادو تما باش يجيو مستفين، كيجيو ساهلين حتى على حساب الدراري. دابا غير حاطاهم هنا على بيد من. ايوا هنايا كما كتشوفوا انا راني في الفيديو طولت وكنهضر لكم، حسن كنهضر حسن ما ندير الموسيقى، بالنسبة كيكون حقوق الطبع وداكشي، احسن كنفضل هكذا نهضر. هنا الطبلة كان في هذاك ال mantel كان كيزلق ليا بزاف، درت هذا ديال من التحت عادي، ودرت هذا ديال البلاستيك من الفوق. حيت كنت في رمضان كنت استعملت الطبلة في الصالون فاش كانوا جاو عندي الناس، وهي فاش خليته تما. وهنا كنوريكم هذه اللي كندخلها في التلفازه وكتجي فيها الانترنت، فيها بحال حنايا عندنا اورانج، فيها كلشي كيتستعمل. نتوما غتشوفوا التلفازه كتخدم بها، الله الا زوينة بالانترنت، يعني كتقدر ديروا اي حاجة كتخدم فيها. بحال حنا التلفازه ال télécommande مبقاش كتخدم لنا مزيان، وخاصك عاد ديري l'antenne. ما هادي اللهم هادي كتمشي مزيانه، ولفنا الكوزينة فيها التلفازه لا حساب الداري ولا حسابنا حنايا. صافي هنايا كما كتشوفوا خرجات لينا هاد البسبوسه، والقطر ديالنا هنا راه كنت انا درتو سخون، سخنته وكنبقى كنكب فوق منها. كتكبوا بمعلقه ولا كتكبوها هكذاك بالكاسرونه، يعني كل واحد شنو ما بغا، وكنثقبها باش يدخل ليا داكشي ويهبط ليا داك la sauce حتى لتحت. في التزواق كتزوقوها باش ما كان، انا درت ليها الكوك، تقدروا اي حاجة كتفضلوها. هكا الكوك زوقتها شوية، بدلت ليها الديكور ديالها، عرفتي راه جات غزاله وسيم حمق عليها. هنا كتشوفوا الشكل النهائي، هنا كانت سخونة، خليوها احسن حاجة تبرد شوية باش كتبقى شاده هي بالنسبة تاكليها سخونة احسن، ولكن ملي كتبرد كتكون دافيه كتشد راسها شوية، كتشد راسها وكتحكموا فيها. هذا كتبان هذا شوية هنايا راه وسيم ناض دار له ال sirop ديال الفريزه، عجباتو حمقاتو. كما كتشوفوا الطرف الثالث جات غزاله غزاله غزاله، غا جربوها، كلشي كلا منها، جات فنه. يعني غير جربوها وغادي تردوا عليا بانها عجبتكم.